كامل يعطيوكم la recette، بصح ما يعطيوكمش les astuces اللي تخلي la meringue ولا الذوابه تنجح لكم من اول مره. واليوم خدمت 100 حبه، وين راح نعطيك كل الاسرار باش تنجح لك وتعتمديها كمشروع. عندي ربع بيضات نحطهم في ماء دافي، اللي تكسرت ما نستعملهاش، نمسحهم ونفصل الصفار على البياض. تقدروا تستعملوا الميزان ولا الكيل. نوزن البياض وش خرج لي، ندير ضعف سكر. هنا 125 غرام بياض تقابلها 250 غرام سكر ولا كيله بزوج كيلات. نمسح ال bol تاعي مليح، نحط البياض مع رشه الملح ونطلعو حتى يبيض، ومن بعد نزيد السكر على اربع دفعات. ال batteur ولا ال pétrin يكونوا على اقصى درجه، ونطلعها مده ربع ساعه. بعدها نجي نكهها ب la vanille. لازم ديروا la vanille باش ما تجيش فيها بنه البيض. وكيما شفتوا، المرة هذه استعملت البركة ماشي مولينا، parce que التركيز تاعها اعلى، هكا تجيبيها بزاف بنينه. بعد ما طلعت قسمتها على زوج، نص خليته ابيض ونص درت له ملون ازرق. زدت حركت غير شوية باش يتخلط اللون، ولازم يتشكل المنقار كيما هذا باش تعرفوا بلي la meringue تاعكم راهي واجده. المهم هي 4 ساعات تكفي. حطيتهم في la poche، حطيتهم في poche كبيرة وبديت نبوش. درتهم صغار، كل ما كانت صغيرة كل ما راح تطيب ليه ليه. شوفوا هنا شكلت قريب 50 حبه، وال plateau ال deuxième درت ثاني 50 حبه. ال four يكون مسخن من قبل، وطيب مده ساعة على اخفض درجه في الرف العلوي، وراهي واجدة، جات بزاف تقرمش وبنينه. وهذا ما كان.